Salam alaikum, اليوم ان شاء الله عندنا un unboxing تاع le Mavic 2 Pro, la deuxième génération تاع les Mavic 2 Pro. J'avais un Phantom 4 Pro, قدرتش نبدلو و il était un peu encombrant, كان يجيني كبير بزاف كي نخرج به et tout pour le déplacement تاعي et tout. كنت كي ندير دي فيديو شغل il était encombrant par rapport, il y avait une grande mallette et tout. هو شغل هو صح il était bien. Question de performance ou le capteur d'impulse qu'un fait et tout, il faisait de la 4K 60 images secondes et tout, mais je me trouvais à des moments où il m'a déjà à la dire qu'il est كبير بزاف وشغل تطلع به dans des endroits اللي non accessibles تعيا باش تديه معاك. il est vraiment encombrant وما قدرتش نبدلو حتى نخرج le Mavic 2 Pro هذا le 2 Pro. Ils ont mis un capteur grip كيما تاع الفانتوم 4 Pro. Bon, le capteur c'est le même, il est d'un pouce mais pas la même marque. Ils ont acquis la marque de Hasselblad. Si vous connaissez Hasselblad, c'est une marque qui تخدم les caméras haut de gamme. La fiche technique تاعو par rapport le capteur l'était. Alors ils ont mis le premier Mavic Pro, première génération de Mavic Pro كانت تعجبني كنت نحبها وماذا بيا يكون عندي تو بصح شغل فيه ان كابتور صغير بزاف شغل تقدر تقول شغل تاع تليفون. وانا ذاك الكابتور شغل ما كانش يعجبني. بون يفوزي دي بال فيديو ما قلناش مي ما كانش فيه بيكي شباب كيما واحد تاع ان بوس. Alors قعدت نطرمبالي بون نقولك طرمبالي مي قعدت بالفانتوم 4 Pro تاعي un moment dès que خرج le Mavic 2 Pro هذا خرجوا deux versions. خرج le Mavic 2 Pro Zoom, c'est le même capteur que l'ancienne génération. برك داروا له un zoom de normalement 24 mm حتى 45 mm ce qui paraît. ما شفت انا شغل غير شفت لي سبيسيفيكاسيون كل كابتور بون زادولو في البيت رايت ولا 100 ميجا بايت كان واقع 90 ولا 60 والله ما على بالي لونسيان جينيراسيون. الغاست كيلا ان كابتور صغير. الو واش درت كي شفت لو فانتوم 4 برو لو مافيك 2 برو شفت لي كاركتيستيك تاعو عجبني وداير il a pas vraiment changé ماشي حاجه كبيره. Il a pas changé le look تاعو برك زاد شويه في البوا وزادو شويه في l'autonomie تاع la batterie. Il est actuellement à 31 minutes de vol. واش فيه تانيك بون جو regrette pas mon Phantom 4 Pro كاين بون 60 images secondes ولا سي 4K لا 4K سينما ما فيهش فيه لا 4K نورمال. وانا ذاك الوقت ما كنت نوتيليزي بزاف le 60 images secondes. La plupart du temps كنت نكاميري en 30 images secondes. Je vois pas l'utilité كان عندي mais jamais c'est une rareté اللي كنت نخدم به en 60 images secondes كي نحب ندير ralentissement et tout. On a la plupart du temps في الدرون ما نديرش دير ralentissement بزاف شغل c'est des vues aériennes ما كانش حاجه il est stabilisé et tout. ما كنتش نخدم بزاف la 60 images secondes. Alors واش هي يافي دي تريك اللي في الكابتور هذا جديد تاع المافيك 2 برو اللي عجبوني سي كي يدير لا كاميرا تاعو تدير اون دي بيت وعندك دو اش ال جي سي لو اش دي ار كيما حنا نقولوا. بون لو دي بيت مليح في لي طالوناج بون لو فانتوم 4 برو كان يدير دو 8 بيت 60 ايماج سكوند وهذا يدير دو 10 بيت عندك كي تكون تي طالوني ولا تخدم سور une format log ولا plate ولا كي تيطالوني ما يجيكش لي في اسكالي تاع لي كولور. هذاك في الدي بيت يا اون باليت كبيره تاع لي كولور شغل لو ديغرادي تاعك ما يجيش جونر ان ديغرادي اون ايفي ديسكالي يجي شغل ان اسكالي هكا تاع لي كولور. نو في الدي بيت كيما لو جي اس 5 يديرون دي بيت با مال دو كاميرا تخدم كيما لو اكس تي 2 تاع فوجي ثاني كيدير دي بيت. الوغ عندك اون باليت de couleurs في l'étalonnage تعطيك une image vraiment شابه. واللي فريمون عجبني كان صغير نقدر نديه ان بو بارتو il est pas encombrant نقدر نديرو في الساكادو مع لاباري تاعي ونمشي به كيما نحب وين نروح به. ميو الاكتيف تراك 2.0 لو نوفو اكتيف تراك اللي دارو في الرونينغ اس تي وديرنييرمون دارو ميزاجور باش يمشي في لو رونينغ اس.
pas mal, il est pas mal. Bon, ما نقولكش il est pas mal. C'est un drone puissant. La puissance تاع الفونتوم 4 في اللاطاي تاع مافيك. هذا هو اللي الحاجه اللي فوتتني باش نشريه وواسيت عليه. حتى انا البروميير طون كنت حاب نشري لو مافيك دو مافيك 1 بروميير جينيراسيون واش كانت مفرينيتني لو كابتور تاعو صغير بزاف وما مليح ماشي مليح مي انا ما ساعدنيش. فوالا ربي دوك نورمالمون ندير لكم الانبوكسينغ تاعو تشوفوا ابري لي لو كارطون تاعو هاوليك لي كوتي سي المافيك. دوك نفتحوه نفتحها هاوليك نحطو ونقول سا نديريك بطاطا تاع كاطو. هاوليك واش يجي فيه لا ماليت بلوس لو درون كيما راكم تشوفوا فيه هكا. تما نجبدو لو درون هاوليك pour le voir. هاو le drone كيفاش يجي. هاهم لي كابتور. هذه لا ماليت. شوفوا لو بندل واش فيه. هاوليك عندك لو بروميير باك. عندك ان كابل يو اس بي تيب سي كيما راكم تشوفوا ان كابل يو اس بي تيب سي. نحطوه هنا. واش عندك هاوليك في الكارطون واش عندك ان شارجور. هاوليك ان شارجور تاع لا باتري. فيه ان كونيكتور يو اس بي كما راكم تشوفوا فيه تاع لا مارك دي جي. هاوليك شوفوا واش نتانيك واش فيه. بون فيه ان سيكتور كابل سيكتور او في البندل تاعو ما عندنا ما نديرو به سيكتور نورمال. هاوليك بور لو شارجور كابل سيكتور. هذا واش يجي في لو بروميير كارطون. هنا ما عندنا ما نديرو به هذا. عندك واش عندك بون هذه الدوزيام كارطون باش نعرف واش فيه. وعندهم حاجه عندهم انفينيسيون شابه بزاف. هادو لي كابل يو اس بي. عندك يو اس بي تاع يو اس بي تيب سي. عندك ان ادابتاتور يو اس بي تاع الايفون. عندك با مال دو تروك. سي دي كابل بلا لا مانيت. هذا سي لو دوزيام كارطون. واش فيه كيما راكم تشوفوا سي لو دوزيام كارطون. عندك هذا فيه بون واش فيه لي زيليس. هذا سي ان اوتر كابل واش من كابل هذا تيب سي نورمالمون. عندك لي زيليس لي باك ديليس. هاوليك نحطوهم هنا. هاهم لي زيليس كي نحلوهم هاهم كيف نصيبو لي زيليس. هادو لي زيليس تاعو. هاوليك كيما راكم تشوفوا فيهم سي دي زيليس بليونط. هادو لي زيليس كيما راكم تشوفوا فيه. هذا هو لو درون مافيك 2 برو. ها واش فيه. بون عندك هنا نحيو لو ستيك هذايا. هذه لا باتري تاعو. بون كيفاش ينفتح. هاوليك لو مافيك 2 برو. كيفاش ينفتح كيما راكم تشوفوا فيه هكا. هذيك لا باتري وين تجي. هذه سي لا باتري تاعو كيما راكم تشوفوا فيها. هيك نعاودو نردوها. عندها ليسونس. هاي ديك ليسونس تاع بون واش فيه. بون il est plein de capteurs. فيه une détection 380 degrés. يحب يقول عنده ان كابتور
دو كابتور اللي راكم تشوفوا فيهم من القدام، عنده من لي كوتي من لاريير. بون من لي كوتي راك تشوف فيهم هادو تاع لي كوتي فهمتك، لي كوتي عندك في لاريير، هادو دو كابتور في لاريير، وعندك من تحت فهمتك لوز ديتيكتور انفراروج، وعندك اون طورش. هادو هما اللي يديروا بهم لو اكتيف تراك 2.0 جديد تاع دي جي. هاو لو كاش تاع لا كاميرا، لو كاش تاع الكاميرا هاي ليك، شوفوا هاي ليك خدموه بيان، شوف كيف يتنحى لا كاميرا لي بروتيجي. ها شوف هاو ليك لو كابتور اللي كنت نقول لكم عليه، هازل بلايد. هاو ليك باش تشوفوا فوق هازل بلايد، هاو ليك مكتوبه نورمالمون هازل بلايد. فيه une ouverture حتى 2.8، سي ان 28 ملم، هاي مكتوبه نورمالمون تبان لكم. خاصنا نديرو لوطو فوكس، هاي كيما راك تشوف هنا سي ان 28 ملم، 28 ملم ا 2.8 اكس سا 26 ملم، سي ان 28 ملم ouverture 1.8 حتى 2.8. هاي ليك هازر بلايد لا مارك. امريك لي كابتور كنت نقول لكم عليهم، هادو لي دو كابتور افون، لي دو كابتور اريير. ميم من الفوق وداروا كي تكون تدير ان فول على الانتيريور، في الانتيريور سو ديزون تكون في اونغار ولا كاش حاجه، ولا هذا الديتيكتور، هذا الديتيكتور باش ما يخبطلكش، هذا اللي تشوف فيه الديتيكتور باش ما يخبطلكش في البلافون، يلحق للبلافون يحبس. وعندك تاع الارض هامليك، عندك 1 2 بليس الانفراروج هذا، هذا هو المافيك 2 برو. مافيك 2 برو نوريكم فيهم فيها سيستم تاع لي زيليس تاوعو. هادو لي زيليس لا فيرسيون 2 اللي كاينين في لونسيان بلاتينيوم، في المافيك 2 في المافيك 1 بلاتينيوم. هادو هما سي دي زيليس فيهم ريديكسيون تاع البروي، ما يديروش الحس بارابور لي زونسيان. هادوك عندي موديل تاع لونسيان جينيراسيون، دوك نوريكم لا ديفيرونس اللي كاينه. هاهم ليك بون، هاهم لي زيليس تاع لونسيان جينيراسيون ولا نوفيل جينيراسيون. راكم تشوفوا فيهم لونسيان جينيراسيون، هادي لونسيان وهادي لا نوفيل. وزادوا هنا هذا واحد لا كورب داروها زياده هنايا راكم تشوفوا فيها. خاصنا ندير لكم تشوفوا هذه لا كورب، هذه لا كورب اللي هنايا ما كاش هنايا. هادو يديروا الحس شويه زياده، هذا ما يديرش الحس كاع. بون ما نقولكمش ما يديرش الحس، مي ما تسمعوش بارابور لونسيان جينيراسيون. امبوسيبل تغلط كي تمونطيها. حتى علاش الا راك تشوفها هنايا كاين واحد لانو جاي قري، هم حاطين لك كاين كوتي قري كوتي نوار، كوتي قري كوتي نوار. اوكي تجي ويجيو شغل يتكليبساو، ماشي تاع اللي تفيسي ما شاء هكذا يتكليبسا. و امبوسيبل دير وحده في بلاصه اختها. خاطر على زعما نروحو نديرو انجليز، هذه انجليز ندخلها هنا ما تجيش هنايا، نسي ندخلها ما تدخلش ما تدورش تبلوكي. ماشي هاي ليك هذه فلانو، هذه لا غريز اللي لا هاي ليك تجي هنا لا غريز. شوف عاد ان كليك تجي هاي تمونطات. عندك لا نوار هاي ليك ما كاش لو رون غري هذا. شوف باش تشوفوا تفهموني مليح. شوف هنا هاي ليك هنا عندنا ان رون غري، هذا الغري يتبع هذه هذه لا هذه نوار. هاو لو غري يتبع لو غري. هاو شوف هنا نديرو اوتو فوكس، هاو ليك لو غري يتبع لانو غري. شوف الغري هنايا فيه غري، اوتوماتيكمون كي نمونطيه يجي ما شوف كاع ما تعيش. كي تحطو طاك يدخل. اللي مونطي هاو جا هاو في بلاصتو.
في بلاصتو ما كاش كيفاه. اي دو ميم لي زوطر ريليس عندك هذا سي دو نوار، هاي ليك هنايا عندنا النوار، هاي ليك يدخل هنا عندنا لو غري، هاو يدخل، وهاو ليك لو دي جي مافيك برو 2 avec une caméra Hasselblad d'1 pouce, capteur تاع 1 pouce. بون ودوكا نوريكم لا مانيت تاعو كيفاش دايره. لا مانيت تاعو اللي صغيره كيما راكم تشوفوا فيها. هاي المانيت نحي هذه نحي هذا ستيك هاوليك انا نحيها. واش فيه حاجه اللي مليحه اللي داروها لي جويستيك هذو ولاو دايرينهم في لي كوتي هنايا، خاطر على لونسيان فيرسيون كانوا يقعدوا هنا لاسبين. واش صراو دي بروبليم، كاين بزاف ناس كسرت لهم لا مانيت هنايا في هذا الجويستيك كسرت. الوغ واش داروهم فيسي يدفيساو، وليك يدفيساو فاسيلمون. عطاوكم من دوزيام بارا كاينه هكا يتوضروا لك. هاي عندك في البندل تاع الكارطون تاعو عندك اون دوزيام مانيت، هاي ليك هاي شوفوا خاوتي. عندك لي زونتان نحيت حلهم يطلعوا. عنده اون ديستونس تاع بلا مانيت هكا كيدير اون ديستونس تاع نورمالمون راهم حاطين دوك نقول لكم 8 كيلومتر. وي سي سا ترانسميسيون 8 كيلومتر du 4K 10 bits HDR vidéo. Ok, ouais c'est ça. Au 31 minutes de vol. بعد ما واش تجيبوا لو تليفون تاعكم ليك. عندك هنايا عندك هاوليك اليو اس بي ديرو، هاوليك كاين واحد كابل يو اس بي هاو هنايا يدخل في التليفون. سي بون اونكلونشي اون دو كليك تاك ابيلون هاي شعلت لا مانيت يجيك لو ميساج تاع المافيك. هاوليك مود فيه حاجه ماشي مليحه اندرويد مي بون داروها بالعاني هما على العموم. كي داروها على جال خاطر على ما نساوش باللي دي جي سي اون فيرم اللي تسال فيها المارك الابل يسالف دي جي ما دي جي سي اون مارك تاعهم يسالوا فيها واش يديروا باش تروح تشري ايفون تشري طابلات تاع من بعد باش تشريه. واش يدير كي يكون هنايا في برونشي اندرويد واش يصرى يولي التليفون يشارجي روحو ديريكت من التليفون يشارجي روحو من لا باتري تاع لا مانيت. كي يولي يشارجي روحو من لا باتري تاع لا مانيت واش يصرى يولي يكونسوميك لا باتري تاع التليفون. بار كونطر كي يكون عندك واسمو يكون عندك ان تليفون نقولوا ايفون ولا لا داين ديفوري هذيك لوبسيون داينها بالعاني باش تروح تشري ايفون. هذه اسبيرون كو يديروا لي ميزاجور ينحيو لنا هذا البروبليم. فوالا ربي كيما راكم تشوفوا فيها. هاي ليك عندك في لامانيت واش عندك لي بوطون هذو تحاتا هادو يديروا لها ناسال. بون تقدر تكونفيغوري با مال دو تريك. عندك هنا كاش ندير لكم فيديو على هذا لابليكاسيون دي جي جو 4 هذه تستاليها سو اندرويد باش تقدر تمانيبيولي به لو درون. هاوليك تشوفوا فيها هاي لا مانيت هاي ليك لا ناسال تاعو شوف كيفاش تكون ستابيليزي. بون لا انا هابطين استنى تشوف هاي ليك شوفوا لا ناسل تاعو. هاي ليك شوفوا لا ناسل شحال ستابيليزي. شوف لا ناسل بون انا شعلتو باش تشوفوها بطري كومون سا مارش. نعاودو نطفوه ان شاء الله نديرو ان فيديو ونطيروه وتشوفوا كيفاش كيطير. خلو يا اما كيجوزو تاع الكورونا ان شاء الله خاوتي
وماذا بكم ما تخرجوش من الدار ويعطيكم الصحة.